انت normalement توا المراه معرسه، المراه معرسه، بو المراه وامها توفي ربي يرحمهم وينعمهم. طفله عايشه تو مع خالها اللي هو العازب. عايشه مع خالها. هو الحق normalement ترجع، معناها بنتك ترجع لك. normalement. normalement في بالي بالقانون البنية ترجع لك. لكن وقت اللي انا نبدا عندي سند، انا جيت لمساندني كان ربي سبحانه، وقلت لكم راكم انتم جيتوا جابكم ربي. البارح حلمت بالسيد الرئيس نعم في دور انا وياه، ما فهمتش فاش نعمل انا والسيد الرئيس فك الحلمة، ندور وين؟ الله ورسوله اعلم. كاين الرئيس باش يعاونك الحق، خاطر انا احلامي تتحقق. الرئيس قاعد يدور معايا في الحلمة، ما فهمتش، يدور معايا في القفه، يدور معايا في البلاد، يتفقد في احوال البلاد والعباد، وانا في جرته. الله ورسوله اعلم. والله حلمه جاتني البارح، سبحان الله، والله حتى الاولاد حكيت لهم. والله ما نتعلم شيء، انا بو كيف هو، كيف اي بو في الدنيا. نتمنى نحضن بنتي صغيرة هكا كيف هزيتها معايا هكا. راني انا ذبحت انا معلوش العيد، انا قلت لك نخدم جسار في العيد. العيد هذاك معناه؟ في العيد هذاك 2013 انا اللي ذبحت لها وانا اللي سلخت، فهمت؟ في الاخر خلاص غدرتني.